وانا قاعد على القهوه كده بشرب شاي، جالي رساله من البنك مره واحده: عميلنا العزيز نفيد سيادتكم علما ان ايه تم ايقاف حسابك. ايه ده ايه ده ايه ده؟ عارف انت لما تيجي تبص كده على الاشعارات ومره واحده كده تلاقي حاجه كده ايه تخض، ايه ده ايه ده يا عم؟ المهم قمت ماسك موبايلي وقريت الرساله كده اهو زي ما انتم شايفين على الشاشه: عميلنا العزيز نفيد علم سيادتكم بانه تم ايقاف بعض من المعاملات والخدمات المصرفيه نظرا لعدم قيامكم بتحديث البيانات. يسعدنا استقبالكم في اي من فروع مصرفنا لتحديث بياناتكم واعاده تفعيل الخدمات، علما بان البنك لا يطلب اي بيانات شخصيه او بنكيه من خلال اتصال تليفوني او رسائل نصيه. للمزيد طبعا اتصل ايه عشان ده رقم بنك الاهلي، اتصل على 19 623. فجيت قلت ايه ده؟ هو البنك وقف لي حسابي؟ طب ازاي ده يحصل وليه يقف حسابي اصلا؟ افرض انا مسافر اي حاجه. ده اللي احنا نعرفه مع بعض بعد الفاصل. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا معاكم محمد العسال وبقدم لكم برنامج جديد هو قهوه الاقتصاد، وهدفنا في البرنامج دوت ان احنا نتكلم معاك في كل القضايا الاقتصاديه والبنكيه بطريقه بسيطه جدا جدا، كاننا قاعدين مع بعض على القهوه بنشرب مع بعض كوبايتين شاي. فيلا اعملنا اشتراك في القناه ونشوف مع بعض بقى ايه التفاصيل. طب الاول كده زباين القهوه انا عايز اشارككم كده ايه تجربتي في الموضوع دوت. عشان اكون صريح معاكم، انا البنك ما وقفليش حسابي مره واحده. انا البنك قعد 3 شهور 90 يوم قبلها، كل ما اخش على الانترنت البنك، كل ما احط الكارت في المكنه، بعت لي اكتر من رساله كل شويه يقول لي احنا محتاجينك تحدث البيانات بتاعتك. وانا صراحه كنت مشغول جدا وما كنتش بروح ايه احدث بيانات، لحد ما جات لي بقى الرساله دي ان هو بعد 90 يوم خلاص كده ايه اقفل بقى على حسابه، ما هو الراجل مش عايز يحدث بيانات. وهنا طبعا غير ان هي تعليمات بنك مركزي والبنك بيطبقها، لا هنا البنك بيخاف ان هو البنك ابلغني بكل القنوات الرسميه، اللي هي يعني ايه قنوات رسميه، اللي هو بقى عن طريق الانترنت بنكي الرسائل، عن طريق الرساله بتطلع في مكنه الاي تي ام، يعني عن طريق كل حاجه. الراجل بلغني بكل السبل ان انت محتاج تحديث بيانات، وانا اللي محدث. هنا البنك بيخاف ليه؟ انا شفتها كتير جدا وانا شغال في البنك. بيحصل ايه؟ ان الناس بيبقى واحد متوفي والورثه مثلا او حد من وريث من الورثه شغال ايه قاعد واخد الكارت بتاعه وايه ومش مبلغ الورثه التانيين، وايه قاعد بيسحب الفوائد بتاعه الشهاده بتاع كل شهر. فيجي هنا كذا سؤال هتناقش فيه معاكم كده ايه عشان نبقى فاهمين الموضوع اكتر وقت. لما يجي لي رساله زي ديت، انا اول حاجه ممكن تيجي في دماغي ان الموضوع ده شكله نصب. تقول لي ايه ده؟ ليه نصب؟ ليه؟ لان اتنصب على ناس كتير قوي خلال الفتره اللي فاتت، ان واحد يقول لهم ايه انا محمد من البنك المركزي وبحدث معاكم البيانات، فيلا ادوني مثلا رقم الاو تي بي ولا الرقم اللي هو الايه الرقم السري اللي هو المره واحده اللي بيجي لك على الموبايل، ويسحب كل اللي في حسابه، او يسحب جزء كبير جدا من اللي موجود في الكريدت كارد او كارت الائتماني او كارت الخصم مباشر، يعني ايا كان الايه الكارت اللي هو المربوط بالحساب. فبقيت ابص على الرساله تاني، اركز كويس قوي، لازم بركز في الحته دي. هل الرساله دي فيها اي لينكات؟ لا مفيش اي لينكات. الراجل ولا طالب مني اهو بيقول لي ولا عايز منك اي بيانات خالص. معناه ايه؟ معناه هنا اللينكات دي او اللي هو ايه الرابط اللي بيبقى موجود في الرساله، اللينكات دي لو حد داس عليها ممكن ياخد بياناتك كلها. ده بيبقى هاكر يقدر ياخد بياناتك. وخلي بالك ده اكل عيش ناس، في ناس عايشه على كده، في ناس عايشه ان هي بتتسلى تنصب على الناس اللي ايه اللي هم الغلابه اللي هم ايه معاهم كارت وبتاع، ويجي له رساله زي دي فبيمشي الدنيا ايه يقول لك اه يا عم اديله الرقم السري بدل ما اروح البنك لسه والكلام ده كله. طب الحاجه الثانيه، ليه البنك الاهلي او اي بنك تاني، بالمناسبه بنك السي اي بي وكذا بنك بعت لي الرساله دي لما انا ما كنتش بحدث بياناتي، برده بنك مصر كذا بنك، لانها اجباري على كل البنوك، بس انا حبيت لما اديت عينه على البنك الاهلي. طب ليه البنوك دي بتعمل كده؟ اول حاجه ان هي تعليمات بنك مركزي عشان خاطر البنك المركزي يبقى عارف برده بيانات الناس دي برده لاغراض برده مكافحه غسل الاموال، لان احنا بنشوف ناس بيتقبض عليها عشان خاطر يقول لك ايه او ان حسابه فيه فلوس كذا، لان في ناس بيحصل لها مشاكل ان في فلوس جايه رايحه جايه وبتاع. وهو برضو يعني انا شفت قصه قبل كده، واحد موظف في وزاره ما، الراجل الموظف ده كان ساعتها لما انا كنت شغال مثلا من 4 سنين ولا حاجه، الراجل ده كان بينزل له 4000 جنيه بالبدلات بتاع بيبقى 8000 جنيه، بس في فلوس 150 و200 ومليون رايحين جايين وبتاع، ويسحبهم ويتعمل له ايداع ويعمل ايداع وكلام ايه كلام رايح، اللي هو ايه انا كبنك الراجل ده حط هو موظف وبيقبض عندي وبيقبض رقم قليل. طب ازاي ال 100000 جنيه دي بتاعت ايه؟ طب المليون دي بتاعت ايه؟ فدي اسمها كده هنا ايه ان نشاط الحساب مش بيتطابق مع ايه مع البيانات اللي هو مديها للبنك. النشاط الحساب بتاعه ده واحد تاجر، فمثلا ممكن يكون هو استقال وبقى فاتح بيزنس، فساعتها تحديث البيانات مهم هنا، ان هو ايه يعرف ان هو فاتح بيزنس، فساعتها ايه خلاص عادي مشي بقى الدنيا، ما هو كده بقى دخله السنوي اعلى. وتاني عايز انبه الناس النصابين بيلعبوا على نقطه تحديث البيانات، بيجي يبعت لك رساله يقول لك ايه يا اما فيها رابط يا اما حد يكلمك يقول لك انا من البنك انا عايز ايه احدث البيانات معاك، ودي ما بيحصلش. اهو الرساله مكتوبه اهي، احنا مش طالبين منك اي بيانات، اتصل بس بالكول سنتر. ودي تاخدنا النقطه اللي بعديها، هتيجي تقول لي طب ازاي اتاكد برده ان الرساله دي صح؟ يا عم انا واحد على باب الله، احنا واحد قاعد معاكم على القهوه ولا فاهم اي حاجه في البنوك، افهم ازاي ان
الرساله دي صح ولا فيشنج، ولا تيجي تقول لي رابط ولا بتاع ايه الكلام ده. يا عم انا افهم ازاي الرساله دي صح؟ بسيط يا عم، الرساله دي جايه من البنك الاهلي، اكلم الكول سنتر بتاع البنك الاهلي 19 6 2 3 ايوه انا جالي رساله كذا كذا كذا، دي من عندكم؟ يا فندم من عندنا، لان عنده على السيستم بيبان ان في فعلا الحساب محتاج تحديث بيانات. وتاني محدش هيطلب منك بيانات حساسه، يعني البنك مثلا يجي يقول لك ايه انا عايز اسالك كام سؤال لاغراض ايه، لاغراض بس ان هو يصدق ان الحساب ده بتاعك، بس مش هيجي مثلا يقول لك ايه انا بعت لك بقى وان تايم باسورد او اللي هي الرساله النصيه اللي بتيجي مره واحده دي فيها رقم قول لي بقى الرقم ده ايه. لا مش هيجي يقول لك كده، هو اصلا بقى شايف الحساب بتاعك. ومؤخرا بقت مقفوله كتير جدا، يعني انا مره كنت بكلم بنك مصر بقول له عايز اعرف معامله على الكريدت كارد بتاعتي، قال لي لا حضرتك بقى تطلب كشف حساب او تروح الفرع، انا في الكول سنتر ما ينفعش. وبما ان احنا قاعدين بقى على القهوه انا عايز اقول لك بقى كلمتين كده ايه ابرك من 10، 5 حاجات لازم ايه تركز فيهم قوي قوي معايا في الحته دي. اول حاجه ما تشاركش بياناتك مع اي حد خالص، بياناتك البنكيه، الا مثلا لو حد هيحول لك فلوس فانت بتدي رقم الحساب بتاعك او رقم الايه اليوزر بتاع انستا باي. تاني حاجه ما تدوس على اي روابط بتجيلك على الايه على موبايل، الا لو مثلا جايه من مصدر موثوق، يعني جايه ايه مثلا البنك الاهلي وانت في مثلا الموبايلات اللي هي الاندرويد معظمها دلوقتي بقى نفس الثريد او نفس الايه الشاشه، مثلا لو انا اشتريت حاجه بيبقى جاي لي ان انا اشتريت حاجه، بعديها جاي لي رساله ان انا عايز تحديث بيانات، هي جايه لي في وسط حاجات انا بعملها. ثالث حاجه نعمل ايه تحديث البيانات، لان كده حسابك هيقف، يعني حسابك مش هيشتغل في بعض المعاملات، فلازم تعمل تحديث البيانات. رابع حاجه ومهمه جدا دي ودي اللي انا ببقى مركز فيها قوي، رسائل البنك دي رقم واحد. انا لو جيت لقيت رساله بنك جات لي انا بسرعه بفتحها ببص بشوف في ايه، لان دي ايه حاجه حصلت بتاع الحق الم الموضوع، الحق اكلم الكول سنتر الكلام ده كله. خامس حاجه اوعى تدي الوان تايم باسورد الاو تي بي او اللي هو رقم سري المره واحده لحد نهائي، لان دي معناها ان ايه اسحب فلوس. وبمناسبه بقى موضوع اللي هو الايه الروابط، في فيلم كنت لسه بتفرج عليه على القهوه من شويه كده مع الشباب بتاع جيسون، الفيلم ده اسمه بي كيبر، هتلاقي بص ايه انا عامل لك الفيلم ده على الشاشه فوق. الفيلم ده ولا فيه اي مشاهد ولا اي حاجه، الفيلم ده جامد جدا اكشن. الفيلم ده غرضه حاجه واحده بس، ان او فكرته ان ست كبيره جدا جالها اللاب بتاعها باظ، كلموها طبعا لما في امريكا الدنيا متقدمه فايه قاموا دخلوا معاها بالهيلب ديسك كده، فقالوا لها طب احنا هنبعت لك رساله دوسي عليها، داست عليها قام خلاص 2 مليون دولار راحوا من حسابها والست انتحرت. ده الفيلم قايم على كده. الفيلم ده تاني انا حطيت لكم البوستر بتاعه قايم على القصه دي بس، وان في ناس في امريكا اكل عيشها، والفيلم مصور كده اكل عيشها على الموضوع ده، وجايب الفيلم برضو ان الناس دي اللي هي اكل عيشها كده الناس دي واصله للمخابرات الامريكيه، يعني فيهم واحد من المخابرات الامريكيه بيحميهم، فانت بتتكلم موضوع كبير قوي قوي. ده فيلم امريكي تاني اتفرج عليه عشان تتعظ من الموضوع ده. بس يا سيدي رحت بقى البنك، الراجل موظف ببساطه شديده جدا قال لي يا عم هات لي بطاقتك، بطاقتي مثبت عليها الوظيفه من ورا. طب خلاص يا عم في اي حاجه من بياناتك اتغيرت؟ لا انا كله تمام زي ما انا، نفس المكان السكن نفس موبايلي نفس ايميلي نفس كل حاجه. خلاص مضيت على ورقه 5 دقايق وماشي. بس 5 دقايق ايه لما انا دخلت على التطبيق وحجزت ميعاد، مره ثانيه ما حجزتش ميعاد، فضلت قاعد مثلا في البنك حوالي ساعه. يا رب اكون قدرت افيدكم بالتجربه بتاعتي دي. لو عجبكم الفيديو ما تنساش تعمل لنا لايك وشير، واشوفكم في فيديو جديد. شكرا ليكم.